السلام عليكم الشبيبه، ان شاء الله تكونوا ملاح. والله فرحتوني اليوم، الدعم تاعكم والوقفه تاعكم معايا. لو البارح كنت هكا ندور في انستغرام، عندي page في انستغرام، قلت انا ما نديرش تحدي تاع كل يوم ندير سنيوه جلجلانيه ونخرج نبيعها. مع الاول كنت داير زعما نبيع المولاتاي، هيا مشيت فيها، رحت شريت دوزان منا وجدتها. النهار الاول ديتها المولاتاي، شراها عليا واحد ثلاثة مولاتاي شراوها عليا. بعد نهار ال deuxième قلت لك واش ندير، هدرت مع يما، قالت لي يا وليدي انا مثلك فكرة اللي هي تخدم الجلجلانيه تاعك وتخرج تبيعها في قهوة شرقي، حنا عندنا السوق تاع قهوة شرقي قدامنا. قلت لها فيها، هيا وجدتها في الليل ولا البارح القطعة 3 تاع الصباح، وجدتها درتها في الكيسات، عسلتها، رحت سقاليتها. مع الاول ما كان والو، نبيع حبيبه زوج، حبيبه زوج. هذا كان نبيع، جا ليا هذا موح، والله مع الاول ما عرفتوش، بدا جا ليا بدا يسقسي فيا ومنه. كيما شفتو الفيديو هذا، كنت قاعد هكا نبيع، الناس تما تمشي تساوم، حتى قال لي انا يا موح. مع الاخر كي كملت الفيديو كنت نهضر معاه normal شغل، اي بعد قال لي انا موح تيكو ودا تجوز معنا في تجربه اجتماعية. حتى كمل الفيديو تاعو، قلت له ايه، بدا يقال فيها. من بعد ولا غير تما شغل حاجة مليحه، حسيت روحي شغل ربي فتح لي باب من الرزق تاعو. شغل كنت قاعد، علاه يقول لك تحركوا ترزقوا، كنت قاعد تحركت شوية نضت او ربي رزقني وجازاني. ان شاء الله تكملوا فيها الشبيبات، تكملوا تدعمونا ودخلوا عندنا la page تاع انستغرام، طلعوها لنا شويه، انا قريب نلحقوا 1K، وربي يوفقكم ان شاء الله، ربي يوفقنا، وانا نستنى فيكم غدوه ان شاء الله. تهلاو في روحكم، تصبحوا بخير. السلام عليكم الشبيبة، اني وليت من قهوة شرقي وكملت بعت الجلجلانية والمقرق اللي ديتهم معايا، الحمد لله يا ربي. حبيت برك نوجه نصيحة للشباب. شفت انت دوك واش راك، واش عندك واش ما عندكش، ما تقارنش روحك مع الناس. نوض انت دير روحك، ما تستناش باباك يدير لك. انا يا كنت امنوا يا صحابي ويا شبيبة ويا اللي راكم تتبعوا فيا، انايا كي شفت كي خرجت باش نبيع، ما كنت شغل لو كان ماشي الظروف ما نخرجش، كان ماشي الظروف ما خرجتش نبيع هذيك الحلوة ونبيع وندير. انا حكايتي كيفاش بدات، كنت نبيع المطلوع في 2023 مع يما، كانت يما تخدم لنا المطلوع، ايا خرجت نبيع، كنت انا نعاونها بزاف يما، ومن صغري نحب نخلط في الكوزينة. ايا دخلت، كنت نفس في قرعه تاع الغاز، نفستها نفستها، انا ما كنت صغير في هذيك، ويما ما بالش بلي راني نفست فيها، نفست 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 حتى شغل الهواء دخل للدار. كي دخل للدار عاودت ولات لي عليا النار في هذيك، تحرقت، دخلت hospitalisé للسبيطار 30 يوم وانا hospitalisé. تسمى واش راني حاب نوصل لكم الهضرة تاعي، ماشي زعما دوك نتايا ما راوش عندك ما تخرجش ما ديرش. انا لو كان نقعد نتبع في عندي ولا ما عنديش، déjà شغل لو كان تشوفوا الكوزينة تاعنا قسمه بديت نخدم كانت رابط، شغل رابطنا الكوزينة قبل ما نبدا نخدم، وما حبست باش فت بديت لازم نكمل. ونقول لكم ثاني نصيحة، ما تحبسوش وتهلاو في الوالدين تاعكم، تهلاو في العائلة تاعكم، وربي يخليكم، وان شاء الله تشوفوني في احسن في بلايص عاليين.